مضاد طبيعي يقطع السعال ويحمي من نزلات البرد والكحة وأمراض الجهاز التنفسي طول فصل الشتاء. كل اللي انت محتاجة كده بصلة، وهتفرغيها من النص بالشكل ده. ومعروفة زمان كنا بنستخدم البصل كمضاد لنزلات البرد والقضاء على الكحة والسعال. يلا كده ارفعي الفيديو ده باللايك علشان الفايدة توصل للجميع، وما تنسيش تصلي على رسول الله في التعليقات. وهاتي كده بصلاية كبيرة وتعالي اقولك هنعمل ايه. هتجيبي كده بصله تكون اكبر بصله موجوده عندك، تمام. ما تستخدميش البصل الصغير، وهتقشريها وتغسليها كويس جدا. وبعد كده هتاخدي الجزء اللي من النص ده او اللي من فوق، وتبتدي ان انتي تشيليها كده، وبالسكين هتعملي فراغات في نص البصلايه. حاولي كده تعملي فراغات بالشكل ده علشان بعد كده لما تبتدي ان انتي تفرغيها بالمعلقه تطلع معاكي بمنتهى السهوله. هتجيبي بعد كده معلقه صغيره وتشيلي كل قلب البصله بالطريقه دي. والبصل اللي هيطلع الصغير ده احنا هنحتاجه. فرغي بقى كده البصلايه كلها لحد ما توصلي ان انت تجيبي القلب بتاع البصله بالشكل ده. وبعد كده هتجيبي بقى البصل اللي احنا طلعناه منها، وتبتدي ان انت تقطعيه قطع صغيره بالسكينه بالشكل ده. بعد كده هتجيبي فصين من الثوم وتقطعيهم قطع صغيره. والثوم معروف ان هو فيه مركب الاسيلين اللي بيقوي جهاز المناعه وبيحمي من نزلات البرد والكحه والسعال. وهنستخدم كمان معاهم الجنزبيل، والجنزبيل مكون طبيعي حلو جدا لو انت مناعتك ضعيفه ضد اي حاجه بتتعبي بسرعه. ده هيقوي لك جهاز المناعه وبيحسن الجهاز التنفسي بطريقه حلوه جدا. بس تجيبي الفريش ما تجيبيش البودر، وتبتدي ان انت تقطعيه كده قطع صغيره او مكعبات صغيره بالشكل ده. وكل المكونات دي هتحطي منها معلقه جوه البصله اللي احنا فرغنا قلبها بالشكل ده. البصل اللي احنا قطعناه صغير عليه كمان معلقه من الثوم اللي متقطع، وكمان معلقه من الجنزبيل. وقلبي المكونات دي كويس جدا كده مع بعض الاول. وبعد كده هتجيبي معلقه من القرفه، وكمان معلقه من الكركم، ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود. وهتحطي عليهم معلقة أو معلقتين كبار من العسل الأبيض. وقلبي المكونات دي كويس جدا مع بعض بالشكل ده. وبعد كده هتستخدمي عليه نص ليمونة وهتعصريها على المكونات دي كلها. بعد ما تكوني اتأكدتي كويس جدا ان انتي قلبتي المكونات والمكونات كلها دخلت مع بعض بالشكل ده. في الاخر خالص هتحطي بقى نص الليمونة بالشكل ده، وهتقلبي برضو المكونات. عايزة اقولك عملتي حاجة تقوي جهاز المناعة وتقضي لك على الكحة والسعال ونزلات البرد طول فصل الشتاء. كانوا زمان بيستخدموها، ومعروف فوائد الجنزبيل وكمان الثوم والبصل. طيب هنستخدمها ازاي؟ هتغطيها بالشكل ده وتسيبيها 12 ساعة. وبعد ما عدى عليها 12 ساعة بتاخدي منها معلقة في الصبح، ومعلقة في نص اليوم، ومعلقة قبل النوم. عايزة اقولك حلو جدا، تقوي جهاز المناعة وتقضي على السعال ونزلات البرد بمنتهى السهولة. تعالي بقى نشوف تاني فكرة مع بعض في الفيديو. حطي ربطة البقدونس جوه الشنطة وانتي خارجة، وانتي هتشوفي المعجزات والخير هيجيلك من كل مكان. بجد مش هتتوقعي النتيجة. هتجيبي كده ربطة البقدونس وتحطيها جوه الشنطة طول ما انتي خارجة. وتعالي اقولك احنا بنعمل كده ليه. بس ما تنسيش نصلي على رسول الله في التعليقات، وخلينا كلنا نكسب حسنات. ومن انهي بلد بتشوفي معايا الفيديو النهاردة؟ وبجد الفكرة النهاردة تحفة، هتدعيلي عليها بإذن الله. كل اللي انتي محتاجاه كده ربطة بقدونس، وهناخدها فعلا واحنا خارجين وهقولك ليه. هتجيبي كده ربطة البقدونس، بس حاولي طبعا تختاري اللي هي تكون لسه طازة كده وفريش، والورقة بتاعتها حلوة كده زي ما انت شايفة. وتجيبيها طبعا في طبق، وهتحطي عليها طبعا مية. هتنقعيها كده في شوية مية مع معلقتين كبار من الخل، واغسليها كويس جدا واشطفيها بعد كده. عايزة اقولك بجد الفكرة دي هتعجبك جدا وهتجيب معاكي نتيجة من الاخر. بعد كده بتنشفيها كويس جدا في منديل او فوطة مطبخ تكون نظيفة، وسيبيها بس كده تنشف شوية.
وبعد كده هتجيبي بقى المقص، هناخد بس شويه يعني ايه العروق اللي من فوق دي هنقصها شويه، وهناخد بقى الجزء اللي من تحت ده. تمام. اما تيجي بقى تقصيها، قصيها كده ايه قطع كبيره، ما تقصيهاش صغيره. بصي قصيها كده ايه تكون كبيره بالشكل ده، وهقولك ليه. يلا كده، لو لسه مكمله معايا الفيديو لحد دلوقتي لايك حلو منك، لان الفكره دي بجد اختراع وهتعجبك جدا. هتجيبي بقى بعد كده علبه تكون بغطا كده، تكون علبه صغيره، وهتحطي فيها بقى شويه البقدونس دول، وهتجيبي ليمونه تبتدي ان انت تعصري عليها وتقلبيهم كويس جدا. تعصري كده عليه ليمون، وادي النص التاني. بعد كده بقى هتحطي معلقة من الجنزبيل، ولو كان عندك معلقة قرفة بودرة تبقى حلوة جدا. تحطي شوية معلقة من الجنزبيل ومعلقة من القرفة، وهتقلبيهم كويس جدا، وهتقفلي العلبة دي وهتاخديها معاكي طول ما انتي خارجة بره البيت. طيب احنا هنستفيد ايه؟ هقولك دلوقتي. هتاخديها معاكي كده، مش هتشيل معاكي مساحة في الشنطة. والعلبة دي بقى يا ست الكل كده تاخديها في كل مكان وانتي خارجة. وكمان لو انتي رايحة الشغل، طبعا لو انتي مثلا مدرسة او بتقضي فترة طويلة في الشغل، خدي العلبة دي معاكي. وهقولك هنعمل بيها ايه دلوقتي. بصي بقى، هتطلعيها كده طول ما انتي بره طبعا. كلتي وفطرتي الصبح، مثلا انتي بتفطري بره وبترجعي تتغدي في البيت. مثلا طول ما انتي قاعده بره في الشغل، تفتحي العلبه دي وتاخدي منها شويه بقدونس كده تاكليهم. اول حاجه هتبقي مكنه في الحرق. يعني ايه؟ هتخسي من غير ما تحسي، زي ما بيقولوا هترفع معاكي معدلات الحرق، يعني هتخسي بطريقه فظيعه. لو انت عندك كرش او بطن كبيره ومضايقاكي هتتخلصي منها خلال 15 يوم بس. وبتخليكي بقى بمجرد ان انت تخلصي العلبه دي بره، بتخليكي كده اي حاجه تاكليها طول النهار بجد هتحرقيها بطريقه فظيعه، والجسم مش هيخزنها. وهتلاقي نفسك خسيتي من غير ما تحسي، من غير ما تقللي في كميات الاكل. وفي نفس الوقت الجنزبيل والقرفه والبقدونس مفيد جدا للجسم، بيقوي المناعه، وكمان بيساعد في عمليات الهضم لو انت عندك صعوبه في الهضم. الفكرة كلها ان انت تاخدي العلبة دي تاكلي منها بره، وجوه البيت برضو تعملي لك طبق كده كبير وتاكليه. جربي الطريقة دي وبجد هتدعيلي عليها.